اللهم صل على سيدنا محمد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم ولن يديك رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم. مولاي صل وسلم دائما
بالعصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والتوب بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهدم وعدا لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم الصبات وأطرب العسحات ذي العيس بالنغم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم فهم
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يسنو في المسجد الأقصى وفي الهرم بجاه من بيته في طيبة هرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت
60 مع 200 فرج بها كربلاء يا واسع الكرم فرج بها كربلاء يا واسع الكرم واحفظ بها شيخنا يا راحم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
صل على سيدنا
صحبي